ما عادش في ساحة الأدغال غير الثعلب، وفكرة إن رب ديابة مش طبيعي. أنا الحاجة اللي ربيها تكون من صنف أخلاقي، فممكن إن ربي كلاب، قطط، سحلف، نعام وطيور، حصان وصقور، حاجات بتنمي إحساسك، بتديك طاقة إيجابية، تخليك حاسس إنك سيد سياد ناسك، حنان وجمال وضحكة يمين شمال لأ، تخليك وإنت وسطيهم كلام دون ما تكون خايف. محدش وسط أهله وناسه بيقلق، وعادي إنك تنام عريان عشان أهلك هيبقوا لك غطاء وأمان. لكن اوعاك تكون أهبل تجيب ثعلب أو الأسد اللي كان مسعور أو التعبان، عشان دولت في عرف الكون مخاطرة كبيرة مش محسوبة خطورتها، مخاطرة كبيرة مش محسوبة خطوتها. لأن أعرف واحد شبهك جه على بابي بيخبط وبيبكيلي وبيعيط من التعبان قرص جسمه، يقولك أصل حبيته ودخلته في جدار بيتي ونيمته على سريري وأكلته وشربته وهندمته وستته وفي الآخر بيلدغني. فكان ردي كما التالي: ما تشكيش من اللي سمك يوم عشان انت السبب يحصل. محدش يحتوي التعبان ويجي يقول ده موتني. لكن لو جبت كلب يتيم وربيته وجه في مرة وقال لي معاك، ساعتها كل أهل الكون هيقفوا معاك قصاد منه. فهمت القصة جاية منين ورايحة لفين؟ ما هماش يا ابني من لونك، وعيب تبقى الذليل في البحر وأهلك موج على سفينة. ما هماش يا ابني من لونك، وياما الناس خدت بالها وياما حذروك تنمى بإن الغدر هيصيبك وإن الطعنة هتجيبك. ويا ابني بلاش تروح ليهم، ويا ابني الناس ده هم شمال هيغدروا بيكوا على فجأة، ساعتها الصم هيصيبك. أوحت انت واتنمرت على قولنا وكنت علينا بتعلي، وصوتك كان فظيع يومها تقول ماشي وملكوش فيه. مشيت في البر دون حارس ورغم ان الطريق عنا، مشيت في الليل بدون كشاف خاطرت بحكمة الأهدى، دخلت في حقل من الألغام واخد الدنيا بالعافية، وإنك يعني مش بكفاف. لكن الدنيا مش بدراع تمشيها، لكن بدماغ توديها، وفاكر يعني إن الشلة إياها هتحميك لو حصل لك شيء. وهم اللي أذوك أصلا وخلوك في الحياة رملة تدوسها الناس وتمشي عليها إجباري. ما عنتش تاني تستنصح، وعندك شيله من راسك. صحيح الخبطة جت صعبة، لكن لساك اهو عايش، وهو انت الوقت متجرح مفيش اشكال. نداوي الجرح بالمظبوط ونردم على اللي فات مغوار، ونبدأ تاني بالمقدار، ونهدي وربنا يصلح. لكن لو تمشي بدماغك فهيكون اللي جاي موتك وبدماغك. وعاوزك تبقى برضه عيد وامشي معانا عكس السير، وقول ان احنا ناس هطلة وانك واد تمام ولعيب، ولا وانت مع الايام. هنقرا الفاتحة على قبرك في ظرف يومين يا اما في يوم. ما عنتش تاني تستنصح، وخليك في الهوى طيفه، وعدي الموج بتلطيفة، وابن سلام مع الايام، وافتح فيها بر امان، ومد جناحك الاتنين، وخلي الناس تكون حباك، وسيب الملك للمالك. لكنك لو زنيت سيفك هتبقى اللوة مش وياه، هتبقى عليه، هتبقى النار على حروفك، محدش عمره هيطفيك. ولو مليون بشر حواليك فلن يحموك، ساعات التحذيرات بتجيك عشان تحميك في آخر لحظة في القصة. ولو أهملت آخر سطر فده معناه بإنك ماشي في نهايتك. ولو صممت على اللي ناويه فقطر الموت هيختارك. ولو مهما حاولت تبدل القطارات وتنزل من محطة لغيرها وتتوه وتعمل فيها عم نبيه، فبرضه القطرة هتموت بيه. يا ريت ما عنتش تاني تستنصح، يا ريت ان البعيد يفهم، لان ما عادش وقت معاك.